نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير الدنيا ونرضي بهذا. نصوم نقوم نعم أجمل. لنكمل ما تكلمنا عنه في السابق، قرار التقوى. مع الله أجمل، حياتي مع الله وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة. الحلقة الماضية أعزائي المشاهدين قررنا أن نتخذ قرار مع التقوى وكيف نحقق هذه أو هذا المعنى. واليوم قلنا في الحلقة الماضية أن احنا راح نكمل ما وقفنا عنده في ختام الحلقة، في أن الإنسان الذي خاف مقام ربه وأراد أن يحقق هذا المعنى وعاش هذا المعنى ويريد أن يحقق هذه الثمرة، لكن هناك شيء يصد، أيوة، يرد زي ما يقول، ويسحبه كذلك إلى شيء لا يريده أو تأخذه نفسه. يعني تعرف أن بني آدم خطاء. هل هذا يضيع معنى التقوى؟ لا، بإذن الله سبحانه وتعالى أنه ما يضيع. وإذا أراد أن يحقق التقوى هذه يرجع للتعريف اللي قلناه أول، تعريف علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، ويفصص هذا التعريف ويبدأ يطبقه جزئية جزئية حتى بإذن الله عز وجل يحقق معنى التقوى، اللي هو ذكرنا فيه الاستعداد، الخوف من الجليل، والرضا بالقليل، والعمل بالتنزيل بالقرآن، والاستعداد ليوم الرحيل. الله أكبر. كيف ما نستعد ليوم الرحيل؟ والله سبحانه وتعالى يقول: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. يا سلام. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. بل الشاعر يقول: تزود بالذي لا بد منه فإن الموت ميقات العباد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ أبو حسين ذكرتني يعني بالإنسان ربما تزل قدمه ويخطئ، وهل هو حقق معنى التقوى أو لا أم لا؟ الله سبحانه وتعالى قد ذكر هذا الكلام: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. يعني يمر عليهم شيء. أنا بفجر قنبلة. لا تفجر. أنا بجيب حاجة يمكن بعض المشاهدين الآن يقول هدي اللعب يا شيخ. تدري إن الإنسان إذا أذنب، مو بس أذنب، إذا ظلم نفسه وفعل فاحشة ورجع واستغفر وتاب، هذه صفة من صفات المتقين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. يعني المؤمن رجاع، يرجع على طول إذا راح. هذه صفة من صفات المتقين. أنا أتمنى من الشيخ منصور إنه يجيب لنا الآيات من البداية، من قول الله عز وجل: وسارعوا. شوف صفات المتقين. الحين واحد يقول يشوف أنا يقول طيب أنا أبغى أكون من المتقين، أعطوني صفاته، أبغى أعرف إيش هي صفاته. المسارعة الأولى، الله عز وجل يقول: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة، صفة من صفات المتقين، والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا. يعني هنا الإصرار، شوف، ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. يعني الآن أول قضية المسارعة المسارعة والمبادرة إلى الخيرات، والثانية
الذين ينفقون في السراء. ينفقون يعني في وقت السعة ووقت الراحة. والثالثة يكظم غيظه. لا، وينفقون في الضراء. في الضراء أيضا، وقت يعني الشدة والضيق أيضا ينفقون. هذه الثالثة. والرابعة والكاظمين الغيظ. يا سلام. يكظم غيظه. والعافين عن الناس. يا سلام. عفو، تسامح. والله يحب المحسنين. يا سلام، يعني عنده إحسان. الله. يعني ربما أيضا حتى من أخطأ يحسن إليه، صح؟ نعم. وبعد والذين إذا فعلوا فاحشة. م. أهل التقوى يفعلون فاحشة، ولكن سرعان ما يرجعون، ويستغفرون، سرعان ما يتوبون ويؤوبون إلى الله سبحانه وتعالى ويندمون على ما يفعلون. اللي احنا قلنا أنه هو إنسان رجاع على طول. إذا صفة من صفات المتقين أنه بسرعة يستغفر ويعود إذا انتبه أن هذا الذنب، أو انتبه أنه يعني في خطأ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. رجاع كل شوية يرجع. يا سلام. تذكر لما قلت لي اتق الله اتق الله، تقول لي أنت الآن ممكن أنا وياك مثلا يعني سبحان الله يصير بينا سوالف، وأقول لك والله يا أبو تميم يا أخي هذا أبو باسل ذبحنا يا أخي، يعني كذا بارد يتأخر مثلا على التصوير مثلا زين وكذا، وأنا أقول لك، فأنت تقول لي اتق الله يا أخي لا تتكلم في الرجال وهو موجود. نعم. الحين أنا مثلا قد أكون ناسي، صح؟ فأنت تقول لي مثلا اتق الله، أو أقول اتق الله لا تتكلم في الرجال، أقول لك استغفر الله استغفر الله، لا الله يسامحك. طبعا أنا مسامحك وبحسن. سامحني. لا أنا أقصد إن إحنا نبي نعطي تطبيق عملي، تطبيق عملي للتقوى وتحقيق، وثمراتها عجيبة. بس سبحان الله قبل الثمرة في هناك صفات أخرى. الله عز وجل يقول إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. أبو حسين، مراتب الدين ثلاثة: الإسلام، الإيمان، الإحسان. وصلوا إلى أعلى مرتبة من مراتب الدين اللي هم المتقين. المتقين. إنهم كانوا قبل ذلك محسنين، كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. طيب الآن احنا عرفنا أن ثمرة الصيام هو تحقيق التقوى، نبي نعرف ثمرة الثمرة. الله أكبر. ثمرة الثمرة في الدنيا وفي الآخرة. الله سبحانه وتعالى يقول ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. يا سلام، يسهل عليه. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. بل أزيدك أبو حسين، تفضل. أهل التقوى في هذه الدنيا من أولياء الرحمن الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. هذا في الدنيا أبو حسين. أما في الآخرة تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وآخرها يا أبو حسين مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. الأخيرة تكفي. اللهم اجعلنا من المتقين. إذا فرصة أعزائي المشاهدين نتخذ قرارا بأن نحقق ثمرة الصيام التقوى. نلقاكم بإذن الله عز وجل في الحلقة المقبلة ولتكون حياتنا مع الله أجمل. اللهم إنا نسألك التقوى في السر وفي العلانية
اللهم اجعلنا في هذه الدنيا من المتقين. اللهم اجعل زادنا في هذه الدنيا تقواك يا رب العالمين. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.